وسهلا ومرحبا. ياك معودتكم اليوم خارجين باش نتغداو و c'est pas vendredi, un samedi، وغادي نتغداو في restaurant هنديه s'appelle بومباي Au Paquet. Restaurant زوينة نقيه، ماشي اول مره، ça fait des années وانا تنجي ليها. هي هادي، خليكم معايا. هادي la carte ديالهم ما بيناش بزاف، ولكن عندهم des prix raisonnables، ouvert 7 sur 7. خليكم معنا شنو غناخدو. Yaourt concombre oignon، اشنو هو دابا؟ ها كراهي. كراهي. اشنو la sauce اللي فيها؟ Ça sent bon. صوص روز ولونان زوين. طق معاهم. الحلمات وغداين الغلمي، ياك؟ Agneau. Agneau الغلمي زوين، وتا الرز مدهن ماشي. زوين. خذوا هاد البرياني في restaurant واعر. خداو الذوق ديالك. بغيتي ناخذ شوية ماشي حتى ديالك زوين. صراحة عندهم ماكله واعرة هاد بومباي، ياك؟ عندهم ماكله واعرة فنه، ولكن نان ماشي واعر. خديتي بحال خديتي خبز ناشف، دير فيه اللحم هذاك بوحدو، هذاك ماشي انت تخبيتي كاع اللحم تما، خافو يتقادى. كبيتي داك اللحم كله تما في هذاك الطبسيل، خليه شوية ديرو في الخبز باش الخبز يشرب. هما اللي داروا واعر. توش لايكات. كاين السكر كريم، كاين السكر. يم يم يم. تسويش لايكات.